لا يلا المرة الجاية بفتح علبة سردين. والله ما حلو اكل البيض على ال live. نعم ما عاد بدي والله، ما حلوة تم الواحد بيضة. هذا العالم يحكي والله عامل diet، هي وجبتي الصباحية. ما شفتوا مفعول ال diet على شو اسمه بالاغنيه بكليب الخصر المياله. ثواني بدي اشرب مي، انا كرهت حالي، ما بدكم تكرهوني. وين المي؟ لازم اشرب كلور انا على البيض، لازم اشرب كلور انا. شو الاخبار يا حبايب؟ يسعد اوقاتكم، جمعه مباركة عليكم جميعا. بس يبرد بأزنخ. لك هلا يا نور، هلا يا حبايب، منورين. انتو الخطيرين، مو الاغنية، انتو خطيرين، انتو مزوقين. الكليب wow. ولا لا تكوني مكرشة على واحد متدبيكي. تركتوا جمالي ولحقتوا لي، يفضع عين عينكم. والله كفو عليكم. على فكرة مولعة، مولعة تيك توك، مولعة كل المنصات أغنية الخصر الميال. والله يمكن وراها شيء، والله يمكن وراها شيء هالغنية. نزلت قالب على حسابي، استخدمت، حطيت عليه صوري وهيك، نزلت قالب استخدموه. ما عم تعملوا لي mention، ما عم تعملوا لي mention. شيروا، ايوه شيروا ال live. والله فتحت لسلم عليكم واشكركم لدعمكم ومحبتكم. هلا منشغلها، هلا منشغلها، بس بدنا المسبحة، بدنا المسبحة. خلينا نعمل رياضة صباحية، نقوم ندبك على الغنية. شو وقت يجوا أهل ننوش؟ والله ما بعرف. ولك هلا هلا هلا، منورين منورين يا عمي، الله يبارك فيكم، تسلموا تسلموا والله. okay صوتي واضح يا جماعة؟ الصوت واضح؟ هلا يا مايا. والله ما بعرف اهل ننوش، والله ما بعرف ايمت بيجوا، والله ما بعرف. اي واضح، good. الله يبارك فيكم. شو في بواحد الشهر؟ بل يعني انت مفكرة حالك ذكية انه ريتشو ما حكى على السناب، بلكي على تيك توك رح يحكي ريتشو. انه ريتشو ما حكى على السناب، هلا على تيك توك نسحب منه حكي. ريتشو شارة عامله هيك هون عنده. اصبري لواحد الشهر، اصبري. عامله فيها الفطحله يعني. يعني لو بدي اخبركم كنت حكيت على السناب، ما هون بينتشر الخبر وهنيك بينتشر الخبر. تابعتكم من ايام لبنان، انتم المتابعين الاوفياء، انتم السند والله، والله ما في منكم. كتير كتير بفتخر بهاي وقت بيجيني حدا بيقول لي نحن متابعينك من ايام لبنان، انه من البدايات. اللي بيقول لنا متابعينكم من ايام لبنان فانه بيقصد هي البدايات. فاقسم بالله كتير كتير بنحس بالفخر بهذا الامر، انه مثلا حدا عمره 5 سنين وصار عمره 10 سنين، حدا عمره 10 سنين وصار عمره 15 سنة، حدا عمره 15 وصارت 20 وتجوزت وارتحت منها. يعني انتم متخيلين؟ لهيك بننبسط نحن انه عم تربوا معنا. بس عم ختير من 5 سنين لهلا، ولو ماني مختير ما لا تجاملوني، بدنا نختير. شو بدنا؟ كل واحد يجيب مسبحته ابوه يجي لعمل مسابح غاليين على الابهات. عمل بيبيع ابنه مشان المسبحة تبعه. الله يسعدكم يا رب. شو ميرو امبارح خلقت، صار عمرها، رح يصير عمرها 5 سنين. لك وين مسبحتي يا اولاد؟ ما في كتب هون صوت، بس دقيقة شوي، ما فيني اكتم الصوت هون. يا اولاد الكويس. حركات الأبهات مهم، الأبهات مهمة جدا. يوم الجمعة تقضيها بهدلة مع أبوك، تلعن الساعة اللي فرص فيها وقعد بالبيت. لك يا أولاد الطوط. يعني حبيبتي بس مسبحتي من بعد اذنك، بدنا نرقص وبدنا امسك الاول. ما زتيت المسبحة؟ ها؟ ما زتيت انا، في حدا، في ايد خفيه، في ايد عندها سرعة الاختفاء الغرض، عرفتي؟ بيتي شحطي لي بيتي، بيتي حبيبي وين مسبحتي؟ حتى اذا واحد بده يسبح بتاخذه بتقطعوا له التسبيح. وين وين؟ okay. ضربتيها. المرة الجاي طلعي هون في تحت في بلاط، المرة الجاي افتحي البلاطة شيليها حطيها تحت البلاطة وسكري عليها مشان مرة واحدة ما نعود نشوفها. مخبيتها، حاططها بقلب علبة وحاطها فوق أغراض وحاطة شبك بيتي موجوعة. حتى هذا مسكن أعطاني إياه معي. مسكن أعطاك إياه خفيف. ايه ما خدي ايه اسرع شيء. الصبح كتبتها كمان ممكن. ايوه رجع شقد مع انه مدتها منيح يعني. خلص هلا شو رايك نفتح حديث هون ونحكي وندردش؟ مين بيفهم بالمسابح؟ ها؟ مين بيعرف شو نوع المسبحة؟ شو النوع الحجر اللي فيها؟ ها؟ طبعا هي من على ايام القروش، شايفين؟ هي 25 قرش، يعني قبل الفرنك لسه. شايفين قروش هي؟ مين بيعرف فيها؟ عقيد. طب قديش بتقولوا سعرها هاي؟ طبعا هي اجتني هدية، بس بتعرفوا قديش اندفع لي فيها ما بعتها؟ ما ببيعها. 170 يورو؟ بلع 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 كيفك. عدي ومدي، هاي كل ما طلعت كل ما تقدمنا سنة بتغلى بتغلى بتغلى. في عالم هلا انا ماني هاوي مسابح، بحياة عمري كلها ما شفت مسبحة على فكرة. في عالم تبقى مهووسة بالمسابح وهيك، عرفتوا؟ فمستعدة حرفيا، مستعدة تدفع. هلا تيجي حدا تعبي معه تعجبه، قديش بدك؟ انا بدفع. لك حط الهدف اسد، لك ما بدي ما بدي ما بدي هذا، حط اسد. خلص راحت الايام هذه. انا ما بدي غير السلامة. ما لي بكل موضوع دعمتوني بالبداية، كنتوا معي. اللي كان بيحضر، كنا بالبداية ايام كان ال live باحترامه يعني عن جد، واللي متابعني بيعرف انا كيف كان live ي. كان ما في حدا يرفع، بس رفع راسه انزله من على ال guest. بتذكروا كل شيء ولا واحد كرامته. الا رفقاتي كنا نمزح وكذا وهيك، بتعرفون مين هن وقت كنا نطلع. بالنسبة لألي ما ألي ابدا بقى بالتيك توك، والله بس فتحت لحتى اسلم عليكم وحتى طلع وجبتي قدامي، حسيت حالي غلط عم باكل بيض، قلت ما ناقصني. والله بيض مسلوق، شو هال live ريحته بيض. في احترام بال live. وعليكم السلام. عم تضحكوا مو؟ يلا يم الخصر الميالي، جبتوه جهزتوه؟ اوعى تنسوا تستخدموا القالب اللي نزلته، القالب اللي نزلته على هلا على حسابي التيك توك. استخدموا هذا القالب، يعني اللي اذا في حدا مثلا ما بيطلع يعني بيصور على الغنية وهيك، ففيك تستخدم، فيكم تستخدموا القالب على صور، على مناظر طبيعية، على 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 اللي هو بدها تنتشر الغنية. اخذ ترند. ورجينا شو قديش صارت بالترند. تركتها 14 يمكن كانت بلبنان. في لانه في اغاني قوية بصراحة نازله، ففايته فايته بيناتهم عم تقول لهم بعدوا لي بدي ميل بخصري. هيك ترند 10 بلبنان. كثير حلو. يا ويلو ما بيصور بيعمل لي mention. شو بنجارات؟ شو بدنا؟ الله يبعدون. ما بدنا يفونا. بس عم بتخيل هلا، بتعرفوا؟ لا لا لا، بلا هي التخيلات. شوفي والله عن جد انت فيكي انت وجاراتك تقوموا هلا تعملوا جمعة، تشغلوا الخصر الميالة وتبلشوا فيها. يا قلبي، دبك اسمها دبكة الجارات يا اختي. هاتوا هاتوا، راح اشغلكم يا يلا بما انكم بال live يلا. ايوه هسي. I love you لكم جميعا كلهم فلج. ايه. يا جارتنا. ايه يلا. يلا. يلا انت وجارتك يلا. I love you. I love you. مين هي؟ ربك ما عم تدبكوا؟ ما عم تدبكوا؟ ايوه. عليهم. ايوه. ايوه. الله يبارك فيكم يا رب، والله تسلم. ايش هو ايش هو ايش هو ايش هو ايش هو يدبكوا؟ صوتك جد كل شيء وله شيء. من شوي والله كنت عم بحكي على السناب، كنت عم وضح بعض الامور. كل شيء وله شيء يا جماعة. كل غنية وإلها ستايلها، وكل أغنية في إلها لحنها، في إلها جوها، في إلها عرفتوا شو. بس إنه لا مانع واحد كل فترة بيعمل شيء هيك هيصة ودبكة بس ما فينا اليوم. أكبر غلط بتعرفوا أكثر الفنانين الجداد عم يوقعوا فيه، وحتى القدام مرات عم يوقعوا فيه، عم يبلشوا صح، خلص ضرب بنوع هي، حتى لو ضربت فيه، حتى لو عملت لي 100 مليون، مو شرط اني لازم نزل نفسها. وقت اللي بيدبق الفنان بيدبق نفس اللون، خلص العالم بتمل منه. نوع، فتنا بالسوري، دخلنا باللبناني، رحنا على العراقي، جينا على المصري، كلام ألحان متنوعة، يعني توزيع، روح جديدة، تنويع حلو. مو شرط انه انا ضربت بهذا اللون وحبتني الناس فانا رح ادبقه، لا، لا، ساعتها عم دمر حالي بايدي. عرفت شو؟ لا ما نولوص، هاي قوة. اسألي الأساتذة بالفن. okay؟ لا لا غلط. كل الألوان، كل الألوان الفنان القوي بغنيها. ممكن جزائري، ممكن مغربي، ممكن، يعني ممكن كل شيء جايز. أنا ما عندي شيء، حتى لو إيه، حتى لو تهاجم بنزل، أنا بالآخر همي، حتى لو ما يصطفلوا، أنا مقتنع، أنا مقتنع عم أقدم الموسيقى المطلوبة، الشيء اللي أنا مقتنع فيه عم أقدمه، والباقي على الله يعني. بس دائما الأغاني وليه عم طعميني علكة؟ اجوا رجعوا، اجوا هربوا، اجوا هدول اجوني انا. ايش بهم فرحوا بالعلكة؟ ليش هي هلا نزلت صينية يعني؟ عم تقولي لي اعمل غنية لبنانية، هي صينية يعني؟ لبنانية بحت، الشاعر لبناني. نعم على الشغلة يعني يطلعوا لنا هلا. يا أخي ما بدي دعم. شكرا، عم بتبوسوني والله. والله لا اشكيك ولا مامتي اللي عم تبوسني والله. ننوش عم يبوسوني، تعي. عادي خليهم. لا والله، لا والله ما بدي الا انا حضورهم، حضورهم كافي ووافي، ما ماني طالب شيء انا والله العظيم. وحياة شو بدكم هالنهار الفضيل اني انا فتحت بس سلم عليكم، بس شوفكم على اي فيديو عم ينزل او اي شيء وهيك بتنقضوا مثل الوحوش الكاسره. يعني فوتوا هيك، فوتوا الخصر المياله بترند، خليتوها مع انه فيها اغاني اقوى منها. عم تعمل هلا هيك الغنية، عم تميل بخصرها left right left right، عم تميل بخصرها يمين يسار وبتقول لهم بعدوا لي انا بدي اتصدر. يعني شو بدي احلى من هيك؟ حتى الاغاني اللي انا في اغاني، في اعمال، انا في كذا عمل والله ماني مقتنع فيه، ماني حاببه بصراحة. يعني بعد ما نزلته هيك تحسرت. تلاقي مطلعينه ترند، يا الله بتلاقوه شغال، العالم عم تسمعه حاببته. انا ماني مقتنع. الله يسعدكم. queen عم تسكر لي اهداف قاعدة هي. الدون روحوا لا ميسي، نحن جماعة ميسي. الدون روح عند احمد. والله نبيك تيجي السعودية ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله والله نتشرف. سهلة. ننوش الحمد لله افضل، بس عندها هيك وجع بالاذنين وكذا مشكلة، هي مخلفات ما بعد العملية بتجي، هي العواقب بتصير لها تأثيراتها، لأنهم كلهم سبحان الله موصولين مع بعضهم، الحنجرة بالحبال بالأذنين بالمناخير كله. فمكان العملية بيتأثر بقى الأعصاب اللي رايحة يمين يسار، فشكله العصب تبع اللي بيروح على طبيعي، يعني كل شيء حدا عامل عملية الوزات صايرة معه. كيف شفيت من الكولون؟ الله يخرب بيتك، ما معي كولون. منين جبتي لي الكولون؟ شكيت، رحت فحصت بوقتها، طلع ما معي شيء. طلع بس مشكلتي عم باكل مثل المتوحش. عم باكل بالليل عم يطلع الكرش. لا تاكلوا بالليل. مبروك الغنية، الله يبارك فيكم. استخدموا الصوت انت وهي وهو، استخدموا القوالب مثل العادة. كيف تنتشر الغنية إذا ما نشرتوها؟ والله ما عم لحق كومنتات، والله ما عم لحق. وصل وصل أحلى هيك يوم بالكون. لك يا حبايبي والله. ليش غدرت؟ ما روح اجبر بالخاطر انت. انا شو بدك مني؟ روح اجبر بالخاطر حبيبي. لا اله الا الله. وزنك 90؟ انت بنت ووزنك 90؟ بنت ووزنك 90؟ الله يفضح عينك، الله يفضح عينك، انت بقرة. انا اسف. ليش هيك عملي بحالك؟ هلا اذا مرض لا سمح الله، هذا لا على المريض حرج، يعني في منهم مرض، بس في منهم اكل، اكل يا الله. وزنك 90؟ اعوذ بالله. زي التحدي ما بلعب، ما بلعب. No no، حرام عليك، اجبر بخاطره. ايش اجبر بخاطره؟ نزل اكل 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 اكل. بنت يا الله جبر الخواطر لك بنت. بتعرف متخيلين بنت؟ يا اخي البنت ما بصير يتجاوز وزنها ال 55 60، اقصى حد لو بيكون طولها متر و20. انا 40، انت هوا. انت طولك 130. متخيلين كتل اللحم الموجودة عليها، نسبة الشحوم على الكبد والقلب. قول شكرا على شو بدي اتشكر؟ شو بدي اتشكر؟ شكرا لحضوركم، هذا اهم شيء. انا بهمني حضوركم. شو بدي اتشكر؟ هاي ايش قد وزن ننوش؟ بيتراوح بين 50 و 52. قهر قهر عم ينزل علي عملكم. وقت اللي انا بعمل دايت هي بينزل وزنها، انا بزيد وزني. شو بدي اعمل معها؟ شو بدي اعمل مع ننوش؟ والله ما عم بفهم. خلاص وليه؟ ببهدلك ها مرة تانية. بتعرفي حالك من بين 3500 تمك فارة مقلية. من كيدن، من كيدهن عظيم. هالمدودات. اهلا حياتي. كنت عم اقول لهم سبحان الذي خلق. سبحان الذي خلقك انت كمان. يا حياتي. يا حبيبي. يا بدنا نجهز حالي؟ لازم تجهزي حالك. جهزي حالك رح تنصدمي. حبيبي شوف بخاف من بس هي تعتبر 10% من الصدمة. Okay؟ شوف ما في ناس صدمة كثير مشان جرحي ما بعدين يفتح. ما هو انا ما حبيت اتقل عليك، عرفتي شو؟ على الرواق، هدوء خفيف، هدوء، relax. Okay؟ Okay. هلا لماذا؟ شو لماذا؟ ورجيني شو؟ لا ما في شيء. Okay. روحي من هون ليه؟ عرفت قبل ما هيك. Okay. مشان هديك وهي. مشان هديك وهي ولا شو اسمها تزبط هديك بناخذ هداك. ماشي يلا روح. بفهم نحن هيك بنفهم مع بعض. بنفهم مع بعض انا. جيب الهي خذ الهديك مشان ناخذ هداك معنا. وش اسمه لو سمحت؟ ولا شو اسمه؟ لغة الشو اسمه هي. اعمل اعاده، والله كل شيء حدا عم يطلع لي عم بعمل له اعاده نشر والله العظيم. شلون صار؟ صارت تحكي ايه الحمد لله، فرحت عليها مثل الولد الاول ما ببلش يقول بابا وماما او ماما، حكى تحفظ الولد، فكينا له الحفوضه. ترندات ال 2010 على اليوتيوب، فكينا الحفوضه للولد، فيديو على يوتيوب فكينا حفاض الولد. تخيل شوفكن، انا في فيديو لسند ابننا اول مرة يصعد الدرج عمل ما ادري كم مليون، ما بعرف صاير، طلع على الدرج، شو شو طلع على القمر، هو طلع اكيد الولد بده يطلع على الدرج. شو بتحبوا بهالفيديوهات؟ انا والله في فيديوهات ماني مقتنع فيها بشتغلها معكم. خلص بس شلنا له الحفوضه لسنود، رح نصوركم فيديو على اليوتيوب. اخيرا ابني نظيف. يا اخي اتركوني بحق الله يخليك، انتم مشكلتكم تسحبوا الحكي مني سحب. هيدي وفيديو على قناتنا النوج، كيف كيف نظفت ابني، كيف الطريقة. فيديو على قناة العيلة ابننا نظيف، وفيديو عندنا النوج بنصوره كيف الطريقة اللي تنظفي ابنك فيها. يا عيني عليكم. أنا وزني 50. شو طولك؟ وزنك 50 مناسب لطول بين ال 150 وال 155 على فكرة، الوزن ال 50. هلا نانسي تقريبا طولها 100، هي طولها تقريبا 158. نانسي شفتوا وقت عم تصور قديش طلع طولها، الجهاز اللي وقفت عليه. وزنها بيتراوح بين ال 50 و 52، يعني لل 55 okay، 56 تقطع. وزنك 29، ما تقولي وزنك، انت بلا وزن، انت ما بعرف شو ما في عجلك. يا عمرك 3 سنين. الله اكبر، ما شاء الله. جيب لنا سراء الحلوى، ما فيني اطلع اطفال على التيك توك، بل ما يحظرونا الحساب. يا جارتنا كلك رقة، دقي على قلبي دقة، قلبي لو كان مسكر بيفتح لك يا جارتنا، يا جارتنا، يا جارتنا، يا جارتنا، يا جارتنا. ايوه يلا. نسيت، جل من لا يخطئ، استغفر الله، تشاهدنا وغنينا، شلون زبطت معنا؟ okay okay okay، استغفر الله، استغفر الله. سامحني يا رب، حلو عني. نصه ما تشاهد وقت السمع لي، واجى لعند ريتشو حكى كلمتين خبطوه. بدنا جولة بحلب؟ والله ما بعرف، لسه المشكلة هلا وضع سوريا يعني ما هل يعني اليوم ما بدنا ننزل نحن ويكون لسه الوضع بلا. هلا okay ارتفعت العقوبات، امور كثيرة رح تتحسن، بس بدنا الانضباط. نحن هلا ناقصنا الانضباط. تمام؟ اهم شيء الانضباط، يصير في انضباط بالبلد، يعرف واحد حاله يمشي مثلا حسب ما عم نسمع او ما بعرف اذا اخبار، بس واحد بيصير يخاف يعني معلش. بس الامور للافضل، بلد طالعه من حرب يعني طبيعي الموضوع، لو اي بلد بالعالم بلد طالعه من حرب يعني شو بدكم يكون؟ انا 51 وعندي كرش. شلون وزنك 51 عندك كرش انت؟ امتى فتحت؟ والله يمكن صار لي، قديش صار لي فاتح؟ 4 الا ربع، صار لي شي 20 25 دقيقة يمكن. لا الحمد لله ننوش احسن، اقل شيء صارت تاكل، اقل شيء صار عم تاكل. شو المسكينة قعدت 4 ايام بلا اكل. والله ما بعرف يا جماعة، موضوع أهل ننوش ما بعرف، يعني بدكم تسألوا ننوش، أنا والله ما بعرف. طولي 176، وزني شو طولك وليه؟ ما عاد لحق. لك انتو ورد الله انا وزني 41، طولي 70. إيش عصاية انتي، عصاية انتي وليه؟ بس تعصبي من جوزك ضربيه في حالك، عرفتي؟ انت ضربيه بنفسك مثل العصاية. 164 طولك، قديش لازم يكون وزنك؟ بين ال 52 57 56. حلو. 101. لا ما انت طولك 171، ليه انت بنت؟ ليش هيك طولك؟ اعطينا لنا شوي ونعم الاب. الله يسعدكم يا رب، ونعم من اهاليكم، من مرباكم. بكفي اني live ي 4000 شخص. لك بدور على اللي يغلط علي ما بلاقي، ما بلاقي. ليش؟ هذا دليل على انه ناس بتشبهنا معنا بال live. ما في، ما في. قديش الي فاتح ال live؟ ما في غير وحده بهدلتها مشان لانه عم تتدخل باشياء. انا ببهدلهم. انا علي الحلاقه اكثر منهم. ما في، ما في. طلع قديش عندنا بال live؟ الحمد لله. شو عامل اكل؟ والله ماني عامل شيء انا، ما انا ست البيت. شوف ست البيت شو عامله اكل. يعني وزني 88. إيش. لازم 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 طولك مترين انت على وزنك. يا حرام شقد في عالم بتعاني مثلي. يا جارتنا أنا وزني 8. لك لا ما بصير بنت وزنها 88، ما بصير يتجاوز وزنك 60 يا بني آدمة. أنثى أنثى أنت، كلك كتل لحم تجي هيك مفحشة، شلون يعني؟ تجيني خواصرك نازلين من هون ومن هون، شلون يعني وزنك 88؟ ما بصير وزنك انت كبنت يتجاوز 60 65 60 حاج. كعين عينك عصبتوني، عم بتخيل هذا الوزن قدامي. فتحنا نسلم عليهم، قلبنا دكاترة صحية، هي نظام غذائي. روحي حاج تاكلي برجر الساعة 3 بالليل مثل ريتشو. 54 163. perfect، غير شكل. 40 على 100، عصاية عصاية. وزنها 120، الله يعين جوزها. إذا بدها تقوم من محل لمحل بدها رافعة تشيلها، هي بدها رافعة. بدها اسانسير بالبيت. إذا بيتهم طابقين لازم الاسانسير بالبيت لا يحمل الأوزان الثقيلة. جيب طقم ذهب لنا، لك والله بعطيها. شو بعطيها؟ ما عندي شيء، شو بدي أعطيها؟ تستاهل أكثر لأنه 152 وزني مدعبلة أنت. 155، لا منيح، لا ما منيح، بتطلع مثل شو اسمه. وزني 65 وطولي، وين طولي؟ تعال أشوف. راح ما عم بلحق. وزني 52، طولي 160. perfect يا عيني عليكم، اجسام حلوة. sorry يعني، بس انه بحكي انا. متى تجون السعودية؟ والله نتشرف. وزني 65، طولي 174. سيبها انتي سلم. بس حلو، بس يعني لا، خليكي بال60، خليكي بال60، 62، في عندك شي 3 4 كيليات زيادة. هلا ما بعرف في منهم. شو بجوزك اخي؟ اذا متجوزة يعني لا تيجي لعندي متجوزات ما تقعد 4 ريس ترعى اختكم، ما دخلني. في رجال بتحب هذا اللحم الديلي، انا ما يعني انه وحده هيك هيك طبعا شو دخلني؟ عيفونا من هاي القصص كرمال الله. تيجي وحده يرمي عليك الطلاق بنص ال live عندي، يستر على اختك وادبر لك عريس وما خرب. عايف حالي لبين ما تجوزت انا، ما ضل حدا لحدا، اروح ادور على غير، ادور على حدا يتجوز، ادور على عرسان، انا صير خطابة، صير خطابة، خطابة خطابة، جيناكم خطابة. ايه سبحان الله، في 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 ايه في رجال هيك بتحب يعني الاخ غير شكل. انا مالي منون انا. هدو ليش ما تلعب؟ ما بلعب جولات، سامحوني معلش، جوي مختلف انا. ما الله يبارك فيكم يا رب، وكفوا لدعمكم على الأغنية. هلا يا جيانا. ريتشو لساتك على ال diet؟ امبارح ننوش خربت علي ال diet، طعمتني برجر الساعة 3 بالليل، الساعة 1 وشوي بالليل، خربت علي ام ال diet. هي طالعة من العملية ولا 4 ايام ما عم تاكل، وفتحت معدتها وبدها تنتقم. قال انت وقت اللي كنت انا بالمستشفى اكلت شطيره كبيرة وانا اطلع عليك وابكي من جوا. قلت لها شو بدك؟ قال بدي انتقم. استغفر الله، شو بدك تاكلي؟ مسكنا وجبنا برجر بهالليل. ما فيني اشوفها عم تاكل وانا اتفرج، والله العظيم اكون من المتفرجين. بكفي بالنهار اكلوا كلهم برجر على الغداء وانا قعدت اتفرج عليهم مثل الذليل. مسكت وجبت معها، قلنا بنخرب هالوجبه. رحنا خربناها. الكيلو بتقعد فيه اسبوع لتنزله، بتاكل وحدة برجر بيطلع وزنك كيلو. متخيلين انتو؟ سمعنا هلا صار لي شغلتها مرتين والله الغنية. عمول مسابقة على الأغنية الجديدة يا جماعة. المسابقة أنا خبرتكم أنا المرة الماضية، أنا زلمة بقعد هيك لحالي مثل مجنون بالمكتب، وأنا مالي مجنون، أصحى من الكل. بس بقعد هيك وبصفن، بيجيني الوحي. حسيت إنه في حدا لازم يفوز، لازمه مصاري، والله ما عم بمزح، من الجمهور. قلت لحالي طلع لهم بهي المسابقة، فنزلت الغنية ونزلت وراها المسابقة. والله بس مو يعني انه على طول، لا. فانتو بمسابقة وبلا مسابقة ورجوا العالم كله، لانه بوقتها اكثر اللي نزلوا كلهم عم يقولوا ما بدنا نربح، بس نحن بنحب ريتشو، استخدمنا الصوت على تيك توك.